السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنحضر مع بعضياتنا ميني تارت بأربع طبقات. وصفة سهلة بزاف ولذيذة وشكل جميل. كنتمنى إن شاء الله تتبعوا معايا الوصفة وتجربوها وتعجبكم. ونبداو إن شاء الله بالمقادير. نبداو إن شاء الله بمقادير تحضير الجينواز. غنحتاجو 4 ديال البيضات، 120 غرام ديال السكر الأبيض، 120 غرام ديال الدقيق الأبيض، ربع ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، نصف ملعقة صغيرة من الفانيلا، وقطرات من روح ديال اللوز إلى توفر. نبداو إن شاء الله في تحضير الجينواز. في البول ديال العجانة غنوضعو 4 بيضات اللي كيكونوا في حرارة المطبخ. إلا عندكم الطراب اليدوي ممكن تستعملوه، ولكن من الأحسن استعمال العجانة لأن الموتور ديالها قوي ودغيا كتطلع هاد البيض هذا. كنطربوا البيض لمدة 5 دقائق تقريبا حتى كيصبح اللون ديالو أصفر فاتح، وتقريبا ضعف الحجم ديالو 3 ديال المرات. غادي نضيفوا السكر الأبيض، غادي نضيفوا أيضا الفانيلا والروح ديال اللوز إلى توفر، وغادي نطربوا مرة أخرى واحد 4 ديال الدقائق حتى يندمج السكر مع البيض جيدا. نخلط الدقيق مع البيكنج باودر وأيضا واحد القبصة ديال الملح ضرورية، واخا ما ذكرتش في المقادير. وغادي نضيف الدقيق، البيكنج باودر والملحة للخليط ديال البيض والسكر، باستعمال سباتولا ديال السيليكون غنبقى نحرك الدقيق بهاد الطريقة هادي حتى يندمج تماما مع الخليط ديال البيض. في نفس الوقت ما نخلطوش بزاف باش ما نخرجوش الهواء اللي دخلناه للخليط ديال البيض. غادي نستعمل أنا هاد لي مول ديال تشيز كيك، تقريبا الطول ديالهم واحد 8 ديال السنتيم. إلا ما عندكمش هاد لي مول هادو ممكن طيبوا الكيك في المول عادي مربع وتقطعوه على شكل مربع، يعني 4 د المربعات صغار في عوض ما تعملوا الكيك مدور. الفران سخنته على درجة حرارة 180. غنطيب هاد لي كيك هادو لمدة تقريبا 12 دقيقة، يعني كنراقبوهم ملي كيبانوا لنا صافي تنفخوا وتحمروا كنحيدوهم من الفران. أنا طيبتهم نهار من قبل وخليتهم حتى بردوا تماما، عاد غادي نزينهم إن شاء الله. بالنسبة للتزيين غنعملو الكريم شونتيي، يعني غنحتاجو القشطة الطرية اللي كنعملو بها الشونتيي. من الأحسن أننا نستعملو قشطة تكون من النوعية الجيدة. غنحتاجو تقريبا 250 مليلتر، تقريبا 150 غرام ديال السكر بودرة، واحد نصف ملعقة صغيرة من الفاني. طريقة التزيين كتبقى على حسب الرغبة وعلى حسب المتوفر عندكم. أنا غنزين اليوم بالشوكولا السوداء، عندي تقريبا 150 غرام، وغنحتاج أيضا الكوك أو نواه كوكو، وأيضا غنحتاج الفواكه المصبرة. عندي هنايا أنا الإجاص المصبر في السيرو، غنستعملو السيرو وأيضا الفاكهة. ممكن تستعملوا أي نوع من الفواكه المصبرة في السيرو اللي عندكم، يا إما ديال الدار يا إما تشريوه من الأسواق، الأسواق اللي متوفر فيها هاد الشي. غنبداو إن شاء الله بتحضير الكريمة ديال الشونتيي، ضروري تكون باردة بزاف. فغنوضع الكمية ديال الشونتيي في واحد البول وغنبدا نطربو حتى يولي فحال هاد القوام هذا. من بعد غنضيف عليه السكر البودرة، غنضيف هاديك تقريبا واحد ربع ملعقة صغيرة ديال الفانيلا، وغنطرب حتى نحصل على الكريمة ديال الشونتيي. أنا هنايا كنت جالسة حدا الشوفاج لأن عندي الكوزينة مظلمة بزاف، فكنصور في هاد الطابلة هادي اللي هي حدا الشرجم، ولكن للأسف كاين هداك الشوفاج حداها فما غطلعش هاد الكريمة هادي لأنها سخنات. فغنوضعها في الثلاجة حتى تبرد مزيان وعاد نزيد نطربها مرة تانية. بالنسبة للشوكولا غنوجد واحد الورق ديال المطبخ، غنوضع الشوكولا في كاسرونة وغادي نضيف عليها نصف ملعقة صغيرة ديال الزيت النباتية، وباستعمال سباتولا ديال السيليكون غنبقى نحرك فوق عافية تكون خفيفة بزاف. غنبقى نحرك حتى تذوب هاد الشوكولاتة تماما فحال هكذا. صافي غنطفي البوطة وغنمشي هاداك
فين حضّرت الورق ديال المطبخ، غنخوي الكمية ديال الشوكولا، هنايا خويت فقط النصف، النصف الآخر غنعملو في واحد القطعة الورق المطبخ أخرى، وباستعمال spatula غنبدا نوزّع الشوكولا على شكل طبقة رقيقة. غادي نطوي ورق المطبخ فحال هاد الشكل هذا، وغنضغط عليه بيدي غير باش هاديك الطبقة ديال الشوكولا تولي مسرحة مزيان من الفوق، وغندخلها للثلاجة واحد المدة الوقت الكافي اللي تجمد فيه هاد الشوكولات هذا مزيان. قبل ما غندخلها للثلاجة كتبقى هاد الخطوة هادي اختيارية، ممكن تعملوها أو ممكن ما تعملوهاش، ما كاين حتى شي فرق في النتيجة الأخيرة. قبضت الموس وبحال هكدا بقيت كنقطّع الشوكولا، غير مني يجمد يجيني التقطاع ديالو ساهل. كيف ما قُلت ماشي ضرورية، الشوكولا ممكن ندخلوها هكداك للثلاجة وملي تخرج نقطعوها بالموس عادي. غندخّلها للثلاجة كيف ما قُلت ونخليها حتى تجمد مزيان، غتاخد تقريبًا واحد نصف ساعة. بالنسبة للجينواز اللي حضّرناها هي هادي، كل كيكة غنعمل فيها 2 ديال القطعات ديال الجينواز، وكل قطعة ديال الجينواز غنقسمها على 2، هي غيكون فيها 4 ديال الطبقات. فباستعمال السكين المنشاري غنقطّع كل كيكة على 2 بحال هاد الشكل هذا. ممكن تعدلوا الكيكات صغار بحال هكدا، يعني كل قطعة ديال الجينواز تقسموها على 2 وتعملوها طورطة فردية، أو ممكن تعملوهم كبار بحال اللي عملت أنا، هُما واخا ميني ولكن عاليين. بالنسبة للجينواز ديالنا غنسقيها بهداك السيرو ديال الفواكه المصبّرة اللي كيف ما قُلت أنا عندي ديال الإجاز، ممكن تستعملوا عصير ديال الليمون، ممكن تستعملوا أي نوع من الفاكهة عندكم في الدار. فغنسقي 4 ديال كل كيكة، طبعًا في كل تورتة فيها 4 ديال الطبقات، فإذا القطع ال4 غنسقيوهم مزيان بهداك العصير أو هداك السيرو ديال الإجاز، وغنبداو بالتزيين بالكريمة ديال الشونتيي. غنوضع واحد الطبقة تقريبًا نصف سنتيم السمك ديالها ديال كريمة الشونتيي، نقطّع هاديك طريفات ديال الإجاز. إلا عندكم ممكن تستعملوا الأناناس كيجي زوين في هاد الكيكة هادي. من بعد غادي نوضع الطبقة التانية اللي هي أيضًا مسقية بالسيرو ديال الإجاز، وغنوضع طبقة ديال الكريمة، وغنستمر بحال هكدا حتى نكمل الطبقات ال4 كاملين. ما نساوش نضيفوا قطع من الفاكهة المصبّرة كتعطي واحد الطعم زوين. فغادي نستمر بحال هكدا كيف ما قُلت حتى نكمل الطبقات ال4 كاملة. الطبقة الأخيرة غنوضع عليها واحد الكمية مهمة ديال الكريم شونتيي اللي تغطي لي الكيكة كاملة من الفوق وأيضًا من الجناب. كيف ما لاحظتوا أنا الكريم ديالي بحال إلا بدات كتذوب لأن البلاصة اللي كنخدم فيها سخونة بزاف، فحاولوا أنكم تختاروا شي بلاصة تكون باردة باش هاد الكريمة هادي تبقى شادة راسها. فغادي نغطي الجناب ديال هاد الكيكة هادي، ديال هاد التورتة أو أيضًا الفوق بالكمية ديال الشونتيي اللي حضّرت. غندخّل للثلاجة غير باش تجمد هاد الشونتيي شوية، لأن كيف ما قُلت سخون الحال عندي في البيت بزاف. غندخّل للثلاجة حتى تقبض راسها ونعاود نخرّجها باش نكملو التزيين. غنكرروا نفس الطريقة بالنسبة للتورتة التانية اللي فيها أيضًا 4 ديال الطبقات، غندخّليهم للثلاجة حتى يجمدوا مزيان وغنخرّجوهم ندوزو عليهم مرة أخيرة بالspatula. نقادو هاديك الكريمة، هو في الحقيقة ما غاديش يبان هاد الشي كلّه غيتغطى بالكوك وأيضًا بالشوكولا فيما بعد، ولكن نحاولوا نقادو على حسب المستطاع.
غنستعمل أنا شوية ديال الكوك من الفوق وأيضًا من الجناب باش نعطيوها هذاك المنظر ديال التلج، كيكة كيف ما قُلت طورطة ديال فصل الشتاء. نحاولوا ما نكتروش الكوك في الجناب باش يلصق لنا هادوك القطع ديال الشوكولا يلصقوا في الجناب، فغنوضع واحد الكمية ماشي كتيرة. غنبدأ نقطّع الشوكولا ديالي على شكل مثلثات. الفكرة اللي كانت عندي في بالي هي هاد المثلثات غتكون هي الشجر، والكوك غيكون هو التلج، لذلك قُلت طورطة ديال فصل الشتاء. طبعًا التزيين كيبقى على حسب الرغبة ديالكم وعلى حسب اللي متوفر عندكم، ممكن تزينوا الجناب باللوز إفيلي أو اللوز محمّر، ممكن تزينوه بالكاوكاو، ممكن تزينوه بالكوك فقط، كيبقى لكم نتوما الاختيار كيفاش طريقة التزيين. أنا هكذا كمّلت بالقطع ديال الشوكولا وزدت شوية ديال الكوك أو جوز الهند هكذا في الطبسيل وأيضًا فوق الكيكة زدت شوية باش يبان بحال التلج وزينت بالتوت الأحمر من الفوق، هذا هو الداخل ديال الكيك. كيف ما لاحظتوا كيجي شكل جميل وطريقة جد سهلة، حتى المبتدئات فحالي ممكن يحضروا كيكة فحال هكذا جميلة ومختلفة على الكيكات اللي كنشوفوا أو الطورطات اللي كنشوفوا دائمًا. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، جربوا هاد الوصفة هادي وتعجبكم، كنقول لكم شهية طيبة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم، السلام عليكم.